السلام عليكم. مثل ما تعرفون عند ولادة الطفل راح تصير هناك كثرة الدم والجروح، وبالتالي لازم نحمي الأم والجنين من خطر الفيروسات والبكتيريا ومنعهن من دخولهن إلى جسم الإنسان عن طريق الجروح والدم. زين، شلون نحميهم؟ لازم على الأم أثناء الحمل تاخذ لقاح، هذا اللقاح يسمى لقاح القزاز. هذا اللقاح يحمي الأم ويعمل وقاية من خطر الإصابة ببكتيريا الديفتيريا. هاي البكتيريا تدخل عن طريق الجروح والدم إلى جسم الإنسان، وبالتالي إذا كانت الأم ما ماخذة هذا اللقاح راح يصير هناك مضاعفات وأعراض، منها تشنج العضلات الهيكلية العليا والأطراف السفلى، وأيضا تشنج الرقبة، ويؤدي إلى الوفاة، أي وفاة الطفل والأم. أما إذا كانت الأم ماخذة هذا اللقاح ما راح يصير هناك خطر، وإن أصبح هنالك خطر قد يكون خطر بسيط ولا يؤدي إلى أعراض متفاقمة. لذلك يجب على الأم أن تأخذ هذا اللقاح حتى تحمي نفسها وتحمي جنينها من التشوهات الخلقية، وبالتالي يطلعون بأمان وسلام. صحة وعافية للجميع.